يعني خص المراة تكون مراة، فهمتي، تهتم بالراجل، توقف معاه في وقت الشدة، يدخل للدار يلقى المراة ضاحكة ناشطة موجده له ما ياكل، المهم حوايج نقيين، الدار نقية. يعني هادشي هذا عنده واحد التقوليه وعنده واحد القيمة في الحياة الزوجية. يعني هاد البنت هادي ولا هاد المراة اللي مزوجه دارت هادشي هذا، راه ضروري الراجل غادي ياخذو بعين الاعتبار، وضروري غادي يكون ديما مدين ليها. خاص بنادم قبل ما يتزوج، لا البنت لا الدري، ما يتزوجش على ود الفلوس، يعني ما يكونش matérialiste، يعني يقلب على واحد الانسانة اللي قدو، كما كيقولوا ناس زمان لبس قدك يواتيك. تقلب على واحد الانسان اللي غترتاحي معاه ودي معاه وجيبيه في الهضرة وتناقشي معاه وطيحوا à table وفرشوا كلشي. خصهم يكونوا عندكم نفس الافكار ونفس الاهداف. الا ما كانش هادشي هذا كوني على يقين راه الزواج راه ما غاديش ينجح، حيت راه 1 + 1 = 2. وهذا message للبنات اللي كتبغي تزوجي. اختي خصك تعرفي شنو هو الزواج وتعرفي المسؤولية اللي عليك. انا ماشي دابا تنكلاشي البنات ولا تنهضر على البنات، راه تنهضر حتى على الدراري. راه ماشي زعما راه كنزومي على البنات، زعما راني لا، انا تنهضر على الدراري وعلى البنات. يعني كل واحد يدير الدور ديالو، يعني كل واحد يدير المهام ديالو. راه ما يمكنش يد وحده راه ما كتصفقش، راه جوج، ضروري جوج عاد كتصفق. واش فهمتوني الخوت؟ وحده راه المهم نهضروا في ال logique. انا ما غاديش نهضر من الجانب ديال الدين حيت ماشي من اهل الاختصاص. يا راه دابا كلشي عنده الويفي، كلشي عنده التليفون. قلبي شنو هو الزواج، شنو الدور ديالك كامراة كربات بيت ملي كتكوني مزوجه. ماشي دابا اي وحده طق نتزوجو كذا طق صافي كتزوج معاها كتولي انت وياها شد لي نقطع عليك، لا ما كيصحابنيش هكايا، لا حقاي كنت كنحلم. لا، خصك تكوني عارفه، ماشي تبقاو تردوا اللومه على الرجال. الراجل كيكون ديال برا والمراة كتكون ديال الدار. ماشي عيب المراة ما تخدمش، انا ماشي تنقول لك المراة ما تخدمش ولا، راه ماشي عيب المراة ما تخدمش، ولكن ملي كتكون المراة ما خداماش، المراة خصها تكون ربات بيت، خصها تكون قاده بالمسؤولية ديال البيت. يعني توجد الراجل ياكل، تنقي الدار، تقابل له الوليدات، خصو شي حاجة توجدها له، ملي يدخل يلقى الضحك على وجهها، تواسيه في ايامات ملي يكون طالع له الدم، عنده شي مشكل شي حاجة، فهمتي، كيحس بها راه كاينه، كيحط عليها الراس. وهي كذلك عاوتاني ملي كتكون عاوتاني هي عندها شي مشكل، كنهضر على الراجل وعلى المراة، عاوتاني الراجل كذلك، ماشي زعما راه الراجل راه غيدير كلشي والمراة ما غدير والو، ولا المراة غدير كلشي والراجل ما غيدير والو. يعني ضروري كيكونوا جوج، راه يد وحده ما كتصفقش. واش فهمتوني؟ ماشي دابا كتشوفوا داك الحياة ديال الافلام ولا كذا ولا تزوجنا عن حب لا كذا، هادوك كاع اللي كيتزوجوا عن حب وكيكون غير الحب بوحدو، راه ما غاديش نقول انايا راه المهم انا غادي نقول لك الاكثرية راه كيطلقوا في التالي. ماشي كنقول لك انا الحب ما كاينش، الحب كاين، ولكن راه ماشي غير بوحدو هو اللي كيوصل، ولا غير بوحدو باش كيكون بنادم سعيد، لا.